الحلب عندها اسماء اشارة خاصة. ايه، انه كه للمذكر القريب. نعم. كهك للمذكر البعيد. كه كه للمؤنث القريب. كهك للمؤنث البعيد. كهنن لجمع المذكر القريب، كهناكن لجمع المذكر البعيد، كهنن لجمع المؤنث القريب، كهناكن لجمع لسه في بقى للتنبيه بقى. اناث وذكور مع بعض مثلا. ايه هلا رح اسمعك اياها، عملتها غنية. طب لحظة يلا okay. فانه اذا شغله كثير قريبه مثلا انه وين الكاسه، فبقول لها تقول لها اما اكيه اكيه، وين البريد لكوه.